السلام عليكم خاوتي خواتاتي متتبعين قناة مبولحي DZ Vlog. شحال من مرة demandاوني الجماعة يا مبولحي الموطوات الموطوات الموطوات. والله هذه المرة والله غير déplacيت لكم عند ياماها يا خاوتي، نضربوا طلة خفيفة عندهم خاوتي وشوفوا ياماها شحال راها تبيع في الموطوات تاعها. نبداوها بالمعروفين اللي نعرفهم انا والله ما عندي خبرة خاوتي في الموطوات. وشني حب هذا زعما ولو كان ندير لكم دوره في ال showroom تاع ياماها خاوتي وشوفوا الاسعار شحال راهم يديروا، نشوفوا ال TMAX، نشوفوا ال XMAX، نشوفوا الياماها وشحال راهم مساويين. خليك مع la vidéo donc تشوف الاسعار شحال راها ساويه. ها عاود رجع لكم السي مبولحي خاوتي هنايا من عند ياماها المعلم ياماها. شوفوا الله يبارك ال XMAX مستف برك. ال XMAX انا صراحة كون ما نشوفش مليح ما نقدرش نفرق بينه وبين ال TMAX. هو ال TMAX صح يجي عملاق، بصح ال XMAX ثاني زين يا خوتي. ال XMAX شحال راه داير يا مبولحي في بلاصتو هذا. شوفوا ال XMAX هذا الله يبارك، خليك مع la vidéo. شوف finition تاعو جاية بال bleu هنايا، جاي بال bleu هنايا، جاي بال bleu ثاني لتحت هكذاك la jante تاعو جاية بال bleu، جاية بالزرقاء كيما نقولوا. الله يبارك، قمة قمة. انا ما عجبنيش ياسر هذا قد ما عجبني واحد اخر اللي حذاه هذوك نوريه لكم. شوفوا les jantes تاعو جايين بالازرق، ال compteur تاعو هاوليك كيفاش، الله يبارك جديد نيلو. هذا جديد نيلو، هذا 2022. شحال راهم حاطينو الياما هذا؟ قال لك موديل 2022 هذايا XMAX حاطينو ب5200 اورو، 5200 اورو. الله من يعرف شحال راه يسوى عندنا في البلاد، الله يعلم. ها هو وين هذا اللي قلت لكم انا يعجبني، finition تاعو هاي لك كيفاش خوتي. هذا finition مش عارف est-ce que جماعة الموطوات يعرفوا لها ولا ما يعرفوا لهاش. هذا جديد في بلاصتو خوتي. ها هذه رانا عند ياماها. شوفوا الصالون تاعو كيفاش والحالة، هاوليك الطابلو تاعو ثاني كيفاش داير. شوف الله يبارك، مش عارف انا les options هذو ولا ان شاء الله يبارك. finition مش normal. انا هذا عجبني ما خلاش فيها يا خوتي. جاي الاخر بال chromé، هاوليك لتحت كيفاش. هذا XMAX finition اي تاش ماكس. شحال راه داير هذا؟ هذا زايد على الاخر بواحد 200 اورو ولا 300. هاي ليك شحال راه يدير هذا خوتي تاع خلص ارفد. هذا خلص ارفد بال TVA، ما عطاه ربي من كلش. هاي مكتوبة هنايا en TTC ال TVA هنايا خوتي في البقعة اللي راني ساكن فيها هنا ليون فرنسا، ال TVA تاعهم راهم 20%. شفت الله يبارك ومعرم يا ولي تزيد تقتلك، اللي تزيد تعجبك زعما وما تخليش فيك. كي تشوف السلعة كيفاش معمره الحالة، راني نقول لك كي تدخل ما يقولكش موش disponible. هذا انا هضرت معاه قال لي كاين des finitions خلص ارفد وكاين des finitions لا لا. هاوليك الاخر في ال mat، هاوليك ال XMAX خاوتي في ال mat، مش normal هذا خاوتي. surtout كي يديروا له هذه اللقطة هذه تاع ال fauteuil هذه l'arrière هذيك ال dossier هذا تاع الضو هذا كاع. شوفوا les jantes تاعو هذا جايين في ال chromé، les jantes تاعو هذا جاي في ال chromé les jantes تاعو. Même حكاية les poches هنايا زينة، تحط فيها حويجاتك، تحط فيها حويجاتك سوا منا ولا منا، فيها les poches تاعها. ال cuir، اللمسات الزينة تاع ال XMAX اخوتي. هذا ثاني ب5500 اورو، 5500 اورو خاوتي. كي يعود واحد انسان خدام هنايا لاباس عليه بشهريته يقدر حتى يديرو كيما نقولوا اللوا هذه تاع location يشريها من بعد ب70 اورو للشهر، 70 اورو للشهر خاوتي. والله صراحة كي تجي تشوف ما تحسلوش اصلا. كي يعود انسان يزيد زوج سوايع خدمة في خدمته والله غير يشريه بلا ما يحس. شو la couleur هذه، شو la couleur هذه ثاني مش normal. La couleur هذه مش normal. هذا ب6000 اورو، هذا ب6000 اورو يا خاوتي. هاي اللي قدامكم يزيدوا les options، يزيدوا القدر تاع الموتور، يزيدوا ياسر حوايج. هذا راه 300 فهمتني، يزيدوا ياسر حوايج تزيد دراهم. La. couleur الزينة bleu. هادو كانوا اسعار اكس ماكس. اكس ماكس كاين الوان، راني نقول لك حتى تعيا من راسك. ها هو الاكس ماكس الكدر يا خويا. ها شوفوا هذا شحال راه داير، هذا تي ماكس. شوفوا والله العظيم، ها هو وين حق هذا اكس ماكس وهذا تي ماكس. مش عارف علاه ما تحس كاين فرق، ما بصح لو كان تشوف هكذاك على غصبه ما كانش فرق. التي ماكس في ال finition هذه شحال راه داير؟ وليك التي ماكس خاوتي، ال compteur تاعو كيفاش خاوتي. تي ماكس ياماها خاوتي، الله يبارك. هاهي من ديك الياماها جديد نيلو. نيلو شحال يدير يا مبولحي؟ وين يا خاوتي؟ قالك فيه ال couleur هذه اللي تجيب ال doré، اللي هي هاهي وين قدامنا هنايا، les jantes تاعها doré. وفي هذا la couleur اللي شفنا هذوك كنت نعاود نوريها لكم، 13800 اورو. 13800 اورو هذا اللي نهضروا عليه 2022، zéro compteur، بكواطو بامورو كاع واضحه. هاي لك هذه كل finition هذه تاع ماكس هذه، ها ليك هذا مش في ال doré، بصح هذا ها هنا كيما كتشوفوا في ال doré. تي ماكس يا خوتي قمه. هذو كانوا تي ماكس والاكس ماكس خوتي، شفتوا les prix تاعهم à peu près بشحال راهم يديروا. راح نشوفوا حيات واحد اخرين خوتي اللي ما نعرفهمش انا. الله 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 الله. هذه تاع ثلاث روض، هذه ثاني دبابة، هذه تقول كروسة على قيلة ياماها تاع ثلاث روض. شحال دير هذه ياماها تاع ثلاث روض؟ tricycle 300، حاطينها ب8000 اورو اللي هي تقريبا واحد 160 مليون حنا بدراهمنا. زينة هذه تاع ثلاث روض اخوتي، بصح تحسها حية كبيرة. هاي اللي قدامك كيف داير، الله يبارك. 8300 اورو كيما راكم تشوفوا، موديل 2022، الله يبارك جديد. هاي لك الحية هذه عندي ياماها، وكي تدخل عندهم تعجبك تلقاها الصبابيط، تلقى اللي تحوس عليها كايتين تلقاها. ها هي لك هم صبابيط، هم من اي حاجه متعلقه بالموطوات خوتي تلقاها هنايا. شغل même les gants، اي حاجه تجي في بياسك، الفيستات، شغل اشري بركه اشري، معناتها ما عندهمش تعرقيل. واش اني هذا الموضوع خوتي؟ هيا جماعه الاختصاص، اهل الاختصاص، هيا ابعث لصاحبك قول له يودي روح تشوف الحيه هذه وشني هذه. دير ب9500 اورو، 9600 كيف كيف 2022. هذو كاع جدد هذون. واش من finition هذه يا بولحي؟ هذه موديل 2022 MT 09، هاكم تشوفوا فيها قدامكم. اش الحيه هذه؟ هذه تحسها اش كي داير، كان والو هنا قدام. ال MT 09 ثاني كيف كيف مع هذه اللي كنا نشوفوا فيها، دير 9400 اورو. بصح هذه حسيتها شويه عملاقه على الاخرى، الله يبارك. هاي من ال MT 09 في les couleurs. ها نشوفوا العمالقه اللي من هنا. ها هو ال casque، ال casque انا نقول لك 200 اورو، 300 اورو. واش من 200 يا محمد؟ 6 ملايين ال casque والله العظيم. غير شوف الدبابه هذه، الله يبارك، عملاقه. راني نقول لك يا خاوتي، زعما دير لامان انت في كاش واحد يقول لك اروح نضرب بيك تحويسه في حيه كيما هذه. شوف الله يبارك، انا والله ما ندير فيه لامان يا خاوتي، والله ما نركب معاه. هذه هاي من موديل 2021، تينيري finition voiture finalisée، هذيك تاع voiture ما عرفني منها. هذه ب10000 اورو، هذه 200 مليون. شو الحيه هذه يا حبيبي ستار؟ هذه 200 مليون. فاهم لك السلعه الاخرى. هاي لك هذه الحيه ما نعرف شنو ثاني حيه في الياماها. شحال دير؟ ب5000 اورو. هذه بسومة تي ماكس الاكس ماكس. وشنهي XSR modèle 2022. شغل تحسها تاع هتلر تاع بكري، والله غتحسها تاع هتلر شغل. كاينه هذه الحية ثاني، هذه وشني هذه؟ هذه فيها الاضواء عجبوني. شو الاضواء تاعها كيف دايرين؟ وشحال دير هذه؟ هذه Tracer 7 35 كيلووات دير 9000 اورو. والله كي نهضر لك 9000 اورو و 5000 اورو، راني نهضر لك على واحد تاع يخدم معناتها même pas شهر، même pas، استغفر الله يا ربي، قلت لك شهر، même pas، معناتها قال 5 شهور 6 يخدم à l'aise، زعما ما يعيش روحو قايتين، même pas عام كيما نقولوا. هذه كانت الجولة تاعنا، ضربنا طلة خفيفة وشفنا الياماها واش راهم حاطين واش راه عندهم. شوف شوف، حتى بنك كي تحب تقلشو زعما ياماها، تعود مدمن ياماها وليدك وتشري له حاجة كيما هاي، وليدك ولا بنيتك ولا كيما تحب انت كاع. ايه ولا لا لا، التريكوات، الحية، كلش كاين، عول برك. هذه كانت الدورة تاعنا في الياماها. انا ما نكذبش عليكم، انا انسان مدمن على هذه. انا لو كان معناتها خيروني، اعطوني قضي وخلاص وياسر عليا وما نطولش، والله غنشريها ما نطولش بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله الا وفقني ربي ما نطولش ونشري حيه كيما هاك، خير من الكراريس صراحه. هذه كانت الجولة تاعنا عندنا في ياماها خاوتي. بربي ان شاء الله مش راح ننساكم، راح نزيد بربي ان شاء الله نجيب لكم les prix تاع الموطوات هكذاك، نديرو plaisir في الناس الكل. واش راكم تقولوا لي خاوتي؟ والله غير راني ندير عليكم وراني نروح ونتحرك خاوتي. شوفوا les catalogues هذو شحال عندنا ما شفناهمش عندنا هذو. معليش، ان شاء الله ربي ينوب علينا يا راجل، ان شاء الله ربي ينوب علينا خاوتي. خاوتي كان معكم بولحي ديزاد، ضربنا طله خفيفه، شفنا اسعار الموطوات شحال راهم مساويين. واش راح نقول لخاوتي؟ خاوتي نتلاقاو في ساعة زينة الى كتب المكتوب ان شاء الله. هاي لك الله ال MT 125 شحال دير؟ دير ب 5200 اورو، اللي هي تقريبا واحد 100 مليون à peu près. شت الله يبارك، وزيد كلش متوفر، هات اللي يشري هنا برك. خاوتي كان معكم بولحي ديزاد، واش راح نقول لكم؟ نتلاقاو في فيديو جديد بربي ان شاء الله. ما تنساش abonner la chaîne، دعمنا بحاجة خفيفة واللي هي abonner ودير j'aime، دير commentaire. كان معكم بولحي ديزاد، نتلاقاو في ساعة زينة ان شاء الله. السلام عليكم.